السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله تعودوا لاباس وتعودوا مهنيين. مرحبا بكم في نوفل فيديو. اليوم راح ندير تيراميسو، غوسات قديمه كنت نديرها زمان وتفكرتها، قلت والله غير نعاودها ونفيلميها معكم. يجي هايل بزاف، ناجحه وجميع واحد عطيتها له جربها عجباته بزاف. قبل ما نبداو لا غوسيت ما تنساونيش بلي جيم وبارطاج وابونيو اذا مازال ما ابونيتوش، و تري امبورطون اكتيفيو لا كلوش باش تلحق لكم نوتيفيكاسيون كل ما نحط فيديو جديده. شوفوا كيفاش يجي هاد التيراميسو، شوفوا بالشن والطبع. بصح كاينه حاجه وحده جاني بزاف حلو، قلت لكم كنت نديرها بكي هاد لا غوسيت. انا كنت نقص لها السكر برك نسيت، غير واش دوك السكر نقول لكم شحال ديروا. نروحوا لا غوسيت واش نسحقوا فيها. عندنا لي بسكوي بودوار ولا بسكوي لا كويير. عندي كاس حليب، كاس سكر، هنا الغلطه درتها نورمالمون ندير بوكو موا، وكاس شونتيي. قصت بهذاك الكاس الصغير لا شونتيي يتسمى، هذاك كاس صغير راهو يدير كاس كبير غير ربع. عندي 100 غرام ولا 90 غرام فوماج ريجيم، زوج حبات بيض والملح والقهوه. تما راهي سخونه نستناها تبرد شويه. نجي نسيباري لي جون على لي بلون. قلت لكم انا جاتني بزاف حلوه باسكو برومييرمون جامي درتها بلي بسكوي بودوار باسكو هما حلوين وما على باليش سي لا بروميير فوا وين نستعملهم. وفا نديرها بلي بوتي بور وزيدون بلوس. موا دابيتود نقص السكر، هنا ما نقصتش السكر وزيدون بلوس. قلت لكم لي بسكوي هذوك حلوين، جاتني حلوه. باش نعود صريحه معكم، يعني لو كان نعاودها ندير 2 كويير سوب تاع سكر ما نزيدش فوقها. كيما راكم شفتوا فاتتني لا فيديو، راني طلعت لي بلون اون ناج افيك اون باسي دو سيل، من بعد رحت لي جون، دو جون دوف درت عليهم هذاك سكر لي نورمالمون ندير 2 كويير. نعاود ونقولها ما نفوتش 2 كويير اسوب. وندير لهم غرفه كبيره تاع قهوه. ما بيد اونتر طون نخلط هكذا مليح. راني حاطه الماء يغلي باش نطيبهم او با ماغي ولا حمام مريم. نقعد هكذا مقابله ونخلط حتى يطيب لي هذاك، حتى يطيبوا لي جون دوف. فوالا هنا ما حبيتش نكوبي لكم حتى باساج باش تشوفوه كيفاش يطيب. راكم تعرفوه بدا يطيب كي تبدا تبيض. شوفوا الخليط هذا يبدا يبيض، من بعد مع لافان يبدا كاريمون شغل يسو ديكول هكذا فوالا من الكاسرونه. تحسوا راكم تفيقوا له. ها شوفوا كيفاش ابيض. هنا ما حبيتش نكوبي لكم باش تعرفوه فريمون كيفاش طاب. كيما راكم تشوفوا من بعد ما نحيه فوق النار، من فوق النار نقعد نخلط شويه هكذايا باش يبرد. نقعد نخلط غير كالكو مينيت هكذا ما نطولش. من بعد نروحو لتخوازيام ايتاب سكيفي درناه اون 3 ايتاب. درنا لي بلون دوف طلعناهم، طيبنا لي جون دوف كيما شفتوا. وهنايا نروحو نديرو كاس حليب، كاس شونتيي ونطلعها.
هنا كي تبدا تشد روحها لا شونتيي نجي نزيد لها هذيك الباطا تاع فروماج ريجيم. راكم تعرفوها ولا بتي سويس ولا كل واحد واش يقولها. ونكمل نضرب حتى تطلع لي مليح لا شونتيي تاعي. من بعد تيك هنا فوالا عندنا لي 3 بريباراسيون درناهم تاع لا شونتيي لي بلون دوف و لي جون دوف اللي طايبين بالسكر. شوفوا هنا من بعد ما برد راهو يعود هكذايا شغل كريستاليزي ولا باسكو فيه السكر وفيه بون كونتيتي كيما قلت لكم. نعاود ونأكد اللي اذا درتوها ما تفوتوش 2 مغارف سكر كبار، سورتو اذا درتو هاد لي بسكوي بودوار جايين حلوين. الجو يخرج اكسترا، تكون فريمون بنينه. غير جربوها. كيما راكم تشوفوا نجي نزيد هادوك لي جون دوف لي طيبتهم بلو سكر زدتهم على لا كريم شونتيي اللي طلعتها ونضرب هكذايا. فوالا هنا بعد ما ضربت كالكو مينوت نجي نبدا نزيد لي بلون دوف. كيما على بالنا لي بلون دوف كي نزيدوهم لازم نعودو ديليكا، ما لازمش نطيحو كاع هاد البريباراسيون اللي طلعناها. فوالا شوفوا هنا عندنا اون بيل بريباراسيون بيان ليس. نجو لهنايا دون ان مول، نحطو هادوك لي بسكوي نطرومبيوهم غير كالكو سكوند هكذا في القهوه ونستفوهم توجور بلاصه يكون فيهم بلاصه فيها سكر، هي اللي تعود يابسه اللي نديروها للتحت. وما تخافوش سي با لا بين ديروا لا بابي فيلم لتحت لا والو، ماهوش راح يلصق. انا درت اون كوش تاع البسكوي. نجي ندير هذاك الخليط. شوفوا هنا راهو يبان لكم بزاف ليكيد بصح راهو يشد روحو. من بعد نزيدو اون دوزيام كوش تاع بسكوي برك نديروها مخالفه على لا بروميير. من بعد نزيد هنا ندير اون اوتر كوش تاع هاد الخليط. نزيد شويه باسكو لقيت كومام بسكوي قاعد لي باين، لازم تعود اون بون كوش.
من بعد ندخلها شويه تريح في الفريجيدير ونجي ندير لها كاكاو. وهنا شوز تري امبورطونت، لازم نخلوه يريح 24 اور سينو تجبدوه ما يشدش روحو. راني نقول ونعاودها، لازم يقعد 24 اور في الفريجيدير، ماشي ديريه الصباح وتقولي العشيه في السهره راني نحلو ويجيني لاباس به. راني نقول لك من دركا تلقاي هذاك لو بيسكوي مازال دور وماشي شاد روحو. درتيه باغ اكزومبل اليوم من الصباح، غدوه الصباح باش تعاودي تقسميه 24 اور. وهذاك بيسكوي قعدت شويه بيسكوي لا كريم درتو دون اون فيغي، راكم شفتوها من قبل. شوفوا كيفاش جا فريمون بنين. كانت هذه هي لا فيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله فريمون تكون عجبتكم. انا ما بقاني نقول لكم سلام.